السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا لادريس اي بي فيرسيون 4. ونعرفوا شحال فيها من بيت، شحال كتكون من على شحال من اوكتي، وكل اوكتي شحال فيه من بيت. ادريس اي بي فيرسيون 4 كتكون من 32 بيت، وكتكون من 4 اوكتي. كل اوكتي فيه 8 ديال لي بيت. ياك. دابا عرفنا شحال من بيت كتكون وشحال من اوكتي، وكل اوكتي شحال فيه من بيت. دابا خصنا نعرفوا لي كلاس اللي كاينين في اي بي فيرسيون 4. كاينين ا بي سي دي او. كنخدموا بثلاثه اللي هما ا بي اي سي، وكل كلاس خصنا نعرفوا مناش كيبدا حتى لاين، ونعرفوا الماسك بار ديفو ديالو. بحال مثلا كلاس ا كيبدا من واحد حتى 126. الماسك بار ديفو ديالو هو 255 0 0 0. البريفيكس ديالو هو سلاش ويتش. كلاس بي كيبدا من 128 حتى 191. الماسك بار ديفو ديالو 255 255 0 0. البريفيكس ديالو هو سلاش 16. كلاس سي كيبدا من 192 حتى 223. الماسك بار ديفو ديالو هو 255 255 0 سلاش 24. دابا عرفنا لي كلاس والماسك بار ديفو ديالهم والبريفيكس. دابا كيخصنا نعرفو لي تيب ديال لي زادريس اي بي. خصنا نعرفو الادريس ريزو والادريس ماشين والادريس دو ديفيزيون. باش نعرفوا لادريس النوع ديال الادريس خصنا ضروري يكون عندنا البريفيكس ولا يكون عندنا الماسك. ضروري خصنا نحتاجو يا اما الماسك يا اما البريفيكس. حيت الا كان عندنا البريفيكس راه غنخرجوا منه الماسك، ولا كان عندنا الماسك راه غادي نخرجوا منه البريفيكس. غادي نديروا واحد الطريقه كيفاش نخرجوا من البريفيكس نجبدو الماسك. نديرو مثلا سلاش مثلا، نديرو سلاش ويتش نيت سلاش ويتش كنرجعو نحطو 8 ديال الوحدات: 1 2 3 4 5 6 7 8 بوان. ما تبقى من 32 بيت غيبقى اصفار، يعني 8 باقي لينا 24 دي زيرو: 1 2 3 4 5 6 7 8 بوان. 1 2 3 4 5 6 7 8 بوان. 1 2 3 4 5 6 7 8. يعني دابا كملت 32 بيت. الا حولت هاد الاوكتي في الديسيمال غيعطيني 255. وإلا حولت هاد الاوكتي كامل اصفر في الديسيمال غيبقى زيرو. وإلا حولت هذا غيبقى صفر وهذا غيبقى زيرو. يعني خرجت لي 255.0.0.0. غادي نمشي ديال سلاش 16. سلاش 16 يعني كيما القضية الأولى غادي نحطو 16 واحد، يعني 1 2 3 4 5 6 7 8. حنا قلنا الاوكتي فيه 8 ديال لي بيت، يعني خصنا نديرو ما بيناتهم بوان. دابا وصلنا 8، باقي لنا 8 اخرين: 1 2 3 4 5 6 7 8 بوان. كملنا 16، يعني ما تبقى اصفار: 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. دابا الا حولنا هادي كاملة نحولوها للديسيمال اش عطينا 255. هادي اش عطينا 255. هادي غاش عطينا زيرو، وهادي غاش عطينا زيرو. فوالا. دابا غادي نمشي لديال سلاش 24. 1 2 3 4 5 6 7 8 بوان. 1 2 3 4 5 6 7 8. دابا عندي 16 17 18 19 20 21 22 23 24. هادي كاملة ويتش بوان. بقاو ليا 8 الأصفار على 32: 1 2 3 4 5 6 7 8. كيما
الطرق الاولين هادي كم حولناها كامله في الديسيمال عطينا 255. هادي اش عطينا 255 هادي 255 وهادي صفر غادي تساوي لنا صفر. طريقة سهلة جدا. دابا غادي ندير واحد تمرين مغاير على هذا اللي كيكون ماسك بار ديفو. غندير انا ماسك موديفي ولا بريفيكس. غادي ندير بريفيكس موديفي. حنا شفنا عندنا غير كنخدمو بالبار ديفو غير الويش و 16 و 24. دابا انا مثلا غادي ندير مثلا سلاش 10 قلنا الا بغينا نحولوه للماسك غادي ندير 10 ديال ليزان، 1 2 3 4 5 6 7 8 كنديرو بوان. شلوقتي فيه 8 ديال لي بيت، 8 9 10 ساليت 10. دابا خصني نكمل بالاصفار، خصني 6 ديال الاصفار باش نكمل 8 ديال لي بيت. هنايا 1 2 3 4 5 6 بوان ما تبقى اصفار، حيت عندنا غير 10 ديال اللي فيهم وحدات. 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8. فوالا. دابا الا حولنا هادي كاملة في الديسيمال اش عطينا 255، وإلا حولنا هادي في الديسيمال اش عطينا 192. إلا حولنا هادي أصفار غتعطينا زيرو. هادي زيرو. اللي ما كيعرفش يحول من الطريقة ديال من الديسيمال من البينير للديسيمال نقدر نديرو فيديو آخر. طريقة سهلة جدا. نديرو سلاش 20 واحد جوج تلاتة أربعة خمسة ستة سبعة تمنية بوان. واحد جوج تلاتة أربعة خمسة ستة سبعة تمنية بوان. دابا وصلنا 16 17 18 19 20. باقي لنا 4 الأصفار باش نكملو الأوكتي. واحد جوج تلاتة أربعة بوان. واحد جوج تلاتة أربعة خمسة ستة سبعة تمنية اونطري. إلا حولنا دي كاملة واحد اش عطينا 255. هادي اش عطينا 255. هادي اش عطينا 240. هادي زيرو. دابا غادي نعرفو كيفاش نجبدو لي تيب ديال لي زادريس اي بي. يعني عندنا 3 تيب، عندنا ادريس ريزو، عندنا ادريس ماشين، وعندنا ادريس دو ديفيزيون. كيفاش غادي نجبدو ادريس لي تيب ديال لي زادريس؟ غادي نديرو بحال مثلا عندنا هاد لادريس اي بي 192 168 واحد 0 سلاش 24. اول حاجه باش نجبدو التيب ضروري خص يكون عندنا هاد البريفيكس، ولا ما كانش عندنا البريفيكس خص يكون ضروري عندنا الماسك ديال هاد الادريس هادي. كما قلنا الا عندنا ادريس، الا عندنا هاد البريفيكس راه عندنا الماسك، والا عندنا الماسك راه عندنا هاد البريفيكس هذا. يعني ضروري خصنا نحتاجو فيهم واحد باش اننا نجبدو التيب ديال هاد الادريس هادي. باش نجبدو التيب ديالها خصنا نحولو هاد الادريس اي بي نحولوه للبينير. غنديرو 192 في البينير غادي تساوي لينا واحد واحد جوج ربعة ستة بوان. هادي غتساوي لنا 10 ألف بوان. 7 زيروات، جوج 3 4 5 6 7 1 و زيرو غتساوي 8 ديال لي زيرو. جوج 4. كيما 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 كتشوفو تحولت. كيف ما كتشوفو حولنا البينير. دابا غادي نشوفو هاد 24 بيت. غادي نحسبو 24 فين جات هنا فهاد لادريس اي بي اللي كتكون من 32 بيت. هنا عندنا 8، هنا عندنا 16، هنا عندنا 24 جات هنايا. هنا وقفت 24. غادي نشوفو ما تبقى من 24 الا كان كله اصفار. الا كان كله اصفار يعني راه هاد الادريس هادي ريزو. هذه القاعده الاولى كتقول لك الا كان ما تبقى من البريفيكس، الا كان ما تبقى منه اصفار يعني ما تبقى من 32 بيت. حنا الا عندنا 24 يعني ما تبقى ل 32 شحال بقى 8 ديال لي بيت. يعني دوك 8 ديال لي بيت الا كانوا كلهم اصفار راه ريزو. والا لقيتيهم
كيساويو كاملين وحدات، راه يعني هاد الادريس هادي كتسمى ديفيزيون. والا لقيتي هاد الادريس هادي فيها دي زيرو ودي زان، يعني راه هاد الادريس هادي كتسمى ماشين. متفقين؟ يعني ماشي بالضرورة تكون بحال ما هكا، يعني المهم يكون فيها، يكون الوحدات والاصفار، ما تكونش كلها وحدات ولا كلها اصفار. حيت قلنا كامله كانت اصفار راها ريزو، ولا كانت كامله وحدات راها ديفيزيون، ولا كانت فيها الوحدات والاصفار يعني راها ماشين. هذه هي الطريقه باش اننا كنعرفوا التيب ديال الادريس اي بي فيرسيون 4. نديرو تمرين اللي يكون ندير واحد التمرين مغاير على هذا ومغاير على البريفيكس. ندير 192 160 واحد مثلا 223، وندير هنايا سلاش 28. دابا قلنا خصنا نحولو هاد الادريس اي بي في البينير. قلنا 192 كتساوي جوج وحدات ست الاصفار بوان، كتساوي 192 كتساوي 10 ألف بوان 0 0 0 0 0 0 1 بوان 223 كتساوي 1 1 1 0 ربعة الأصفار. قلنا دابا غادي نشوفو 28 هادي فين جات في هاد لادريس هادي. غنشدو هنا عندنا 8، هنا عندنا 8 16، هنا عندنا 24، هنا 25 26 27 28 جات هنايا. قلنا ما تبقى من 28 الا كان كامل الاصفار يعني راه ادريس ريزو. هاد الادريس راها ادريس ريزو. هادي راه ادريس ريزو. فوالا. ولكن كون لقينا هنايا ما تبقى كل وحدات، الا جبنا هنا 28 ولقينا هنا دي كامله وحدات يعني راها ادريس دو ديفيزيون. كون لقينا فيها الاصفار والوحدات يعني 28 جات جاتنا 28 هنا، هنايا لقينا اصفار ووحدات يعني شنو غادي تكون؟ غتكون ادريس ماشين.